السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير وتكون أحوالكم طيبة يا ربي، ويكون كل شيء على خير وبخير. اليوم إن شاء الله فيديو جديد على القناة. كنقول لكم مرحبا بكم، وكنقول مرحبا بالناس الجداد اللي عاد التحقوا بالقناة. كنقول لهم اشتركوا في القناة ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش توضعوا لايك. اليوم إن شاء الله فيديو مهم جدا البنات. أكثر احنا في هذه الموجة اللي احنا فيها دابا، موجة الانفلونزا والسعال، اي حاجه اللي تقدر الضيق دير لنا ضيق التنفس، خاصنا ضروري البنات ما نتهاونوش عليها ابدا. حتى ماشي ضروري ان يكون فينا الفيروس ديال هذا اللي احنا فيه كوفيد 19 ولا كما كنقول ليه كورونا، وقتها غير تجيني غير هذاك ضيق التنفس خاصني ضروري نعالجه. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو عندي لكم واحد الوصفه يا البنات. نقول لكم، انا قلت لكم سحريه، نقول لكم خطيره جدا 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 البنات. الا تبعتوها ماشي ضروري انكم تمشيو عند الطبيب ان شاء الله باذن الله الا اقتدر الحال. كما قلت لكم كيكون الموسم ديال الانفلونزا والزكام كيكون بزاف واكثريا مع هذا الجو اللي تخلط دابا، ولا الصيف مره كيجي البرد مره الصيف. يعني خاصنا ناخذوا الاحتياط بزاف، وخاصه اللي عندها الاطفال ترد البال. المهم البنات اللي عندهم حالة سعال جاف او سعال حاد، هاد الوصفة راها زوينة لهم. تبعوها البنات، وغتلقاو ان شاء الله عليها واحد النتيجة هائلة، وما غاديش تاخذ لكم وقت كبير باش تلقاو عليها الراحة اللي تلاحظوها في التنفس ديالكم، وما غاديش يبقى عندكم هذاك الضيق ديال التنفس. نبداو على بركة الله. المكون العجيب سحري خطير انتي بيوتيك. هادي بلا ما تاخدي السيروم تحطي فيه الفلوس، اصلا هذاك الشيء نحاولوا نبعدوا عليه بزاف باش تبقى عندكم مناعه. هذا شكون اللي ما تعرفوش البصل، وخصوصا البصل الاحمر يكون احمر، ما يكونش البصل الابيض كما كنقولوا. هذا البصل الابيض خصوصا البصل اللي يكون صغير كيكون احمر، كنقولوا ليه حنا البصله اللي كتكون بلديه، راها هي اللي غادي تلقاو عليها النتيجه. عندنا البصل، ندوي شويه على هذا البصل علاش غادي يحيد لي داك ضيق التنفس، وغادي يحيد لك هذاك السعال الحاد او الجاف، وبخصوص ملي كيجيكم بالليل راه صافي ما تيبقاش يتوقف. تبعوا هذه الوصفه البنات وكنتمنى انكم تجربوها. قبل ما نكمل معكم الوصفه كنقول بالنسبه للناس اللي كانوا كيعانيوا قبل من الفيروس ديال كوفيد 19 اللي كانوا كيعانيوا منه من قبل، ضروري هذه الوصفه وقت تعالجتوا ضروري هذه الوصفه مره خاصكم ديروها، لان هي اللي غتنقي لكم الا كانت باقا عندكم شي شوائب في الرئتين، غتنقي مزيان. وحتى الناس اللي فيهم الفيروس حاليا انهم يستعملوها راه ما غاديش تضركم نهائيا. راه الحاجه لما ضرت لما نفعت راه ما غاديش تضر لانها طبيعيه. وهذه انتي بيوتيك، عقلوا على هذه انتي بيوتيك بامتياز. البصل الاحمر كما كان اكثرين هاد الصغيره اللي كتكون بلديه، هادي بغيت الدواء نحاول نقلب على هاد الحمراء الصغيره وتكون حمراء. المهم غادي نحتاج كذلك، ما نقولش لكم السكر، ما نقولش لكم اي عسل. الا ما كانش عندك عسل طبيعي نقلب عليه ضروري، عسل حر. الا بغيتي السعال يحيد للاطفال ديالك للزوج ديالك للعائله ديالك، عسل حر كان احسن. الا بغيتي تعالجي ضيق التنفس الا كان عندكم عسل ديال الكاليبتوس، انا عندي هذا عسل حر ولكن ماشي تاع الكاليبتوس. الا كنتي كتعاني من سعال حاد كنصحك بانك ديري عسل ديال الكاليبتوس. نبداو على بركه الله. خديت باش ما نطولش عليكم هذا البصل احمر، شديته حكيته بالحكاكه على هذا الشكل. هذا راه اي وصفه عندها فوائد البنات، ديما انا هادو هما الفيديوهات ديالي غنجيكم نيشان. اي وصفه عندها فوائد ضروري عندها واحد السلبيات، وهذوك السلبيات قبل ما ندير اي وصفه شفتها على اليوتيوب ولا شفتها شي بلاصه ضروري نشوف السلبيات، نشوفوا واش غيليقوا لي انا، عاد نكمل الفيديو ونشوف الوصفه انني نقدر نديرها ونجيب المقادير ديالها، ولكن تنشوف السلبيات ديالها. انا غادي ندخل لكم السلبيات بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من شي امراض ولا شي حاجه
ما يديروهاش ولا يديروها بحال الكميات. مازال غادي نذكرها لكم في الفيديو، تبعوا معايا. شديت البصله حكيناها مزيان، غادي ناخذ غير الماء ديالها على هاد الطريقه. حكيتها دابا شي نص ساعه باش حكيتها وخليتها تطلق الماء بحال هكا، نعصرها مزيان باش يعطيني هذاك العصير ديال البصل. بلا باش البنات ما ديروها في المطحنه، ما المولينات بلاش، احسن يكون عندنا واحد السيرو اللي طبيعي. هاد الطريقه غير حكوها وخلوها على جانب في الكوزينه، ملي غترجعوها تلقاوها تلقات الماء ديالها. فاهمين؟ هذا هو الماء ديال البصل. غادي نهضر لكم على الفوائد ديال هذا البصل. فوائد البصل كثيره ومعروفه ان هذا البصل كيقضي على البكتيريا وكيحفز على تنظيف الشعب الهوائيه، وعنده تركيز عالي من مواد مضاده للاكسده، وكذلك انه مطهر طبيعي اللي غادي يهنيكم من السعال انا متاكده. وعنده واحد المفعول سحري لعلاج الجهاز التنفسي. بلا ما نطول لكم غندوز معكم الوصفه. رجع معكم هنا 5 معالق ديال البصل، عصير البصل. هنا غادي تاخدي كاس ديال العسل، كاس ديال عسل حر، كاس بحال هذا، كاس ديال العسل يكون حر باش تبقى عندي هاد الوصفه، ماشي كل نهار نديرها. كاس انا نقول لكم علاش ماشي كل نهار باش ديروها. كاس ديال عسل غديريه مع 5 معالق ديال بصل كافي. الا كثرتوا من الحاجه راه غتولوا فشي حاجه اخرى. 5 المعالق كاس ديال العسل متفقين. غادي ناخذ بالنسبه هذه غادي نضعف واحد القاروره، يعني درت هذا الخليط 5 المعالق ودرت معها كاس ديال العسل. غادي نضعف واحد القاروره ونحطها في مكان اللي يكون بارد، ماشي ضروري نديرها في الثلاجه، مكان اللي يكون بارد فقط وجاف. بالنسبه اللي عندها الدراري الصغار غتوضع واحد الكاس صغير ديال الشاي. غادي ناخذ الماء يكون دافئ، الماء دافئ على الطريقه بحال هكا. انا حتى لبنتي ولا ولدي هاد الكاس ماء دافئ، غنهز واحد المعلقه ديال هذاك الخليط اللي صوب ديال العسل والبصل بحال هكا، ملعقه بالنسبه للصغار مزيان، ملعقه صغيره كافيه. درت العسل والبصل وعندي في قاروره محطوطين ديجا، غنهز معلقه صغيره وغنديرها لولدي ولا بنتي في كاس صغير بحال هكا، وغادي نخلطها وغادي نعطيها ليه يشرب. شحال عطيتها من مره؟ 2 المرات في النهار، مره من بعد الفطور ومره من بعد العشاء. كوني اكيده ان هذه الوصفه اللي تبعتيها مده اسبوع غتلقاي عليها واحد الاستحسان وما غتمشيش عند الطبيب. هذه تبعها، لكن تبعي المقادير بالضبط. فاهمين؟ هذه بالنسبه للاطفال. حنا الكبار غادي ناخذ هذا الكاس اللي كنشربوا فيه العصير ولا الماء، الماء يكون دافئ ما يكونش بارد. نحاول انني نوري باش ما نوقعش، باش نوصل الافاده هي ماشي. المهم كاس كبير بالنسبه للكبار. غادي ناخذ ملعقه كبيره، راه ماشي غير البصل، راه قلت لكم مقادير شناهي. 5 المعالق ديال العصير ديال البصله وزدنا عليه كاس صغير ديال العسل الحر ودرناه في القاروره وسدينا عليهم. دابا كنولوا كل نهار نهزوا هاد الكميه. بالنسبه للكبار ملعقه كبيره كنحطها هكا، الكبار غادي يشربوا الماء وغادي نحركها ونشربها ان شاء الله بالشفاء العاجل. هادي بالنسبه للكبار متفقين، تا هما 2 مرات في النهار، من بعد الفطور ومن بعد العشاء. فاهمين على هاد النقطه؟ غنتفاهموا على نقاط اخرين بالنسبه للسلبيات ديال هاد الوصفه. البصله البنات هادي الناس اللي كيعانيو من المعده من المصران راها واعره عليهم. راها صعيبه اللي كثرتو منها راها صعيبه، راه غتهلك ليهم المعده، راه غتولوا في شي امراض اخرى. والمعده الا بداتكم راه مشكله، راه غتولوا عاوتاني في علاجات اخرى. ردوا البال المقادير، ردوا البال الكونتيتي، ردوا البال لكل الناس اللي عندهم المعده وكيعانيو من المصران. هاد الوصفه
انا نعطيكم بالتدقيق كيفاش خاصهم يديروا لها. هادو اللي تيعانيو من ديجا من هاد الامراض، ماشي هي اللي سببت لهم في هاد الامراض، غتاخدي هكا بصله بلديه درتها دوائر، غير دوائر. عرفتي علاش؟ حيت ملي حكيتها تلقات هذاك الجهد ديالها بزاف. ملي غندير لها غا دوائر يعني غتكون كما كنقولوا غتكون قليله، ما يكونش الفوائد ديالها كيف ما حكيتها من قبل. ها درت واحد البصيله غادي ندير عليها باش تحل. صراحه كنخلي غير العلاجات راه هذا اصلا. غادي ندير عليها واحد الملعقه صغيره، ملعقه عامره صغيره، وغادي نحطها على هاد دواء البصل بالنسبه للناس اللي كيعانيو من هاد الامراض. هلاك هادو ديجا كيعانيو. غادي نخليها، غندير العسل، انا عندي شويه جامد غيكون هكا، وغادي نخليوها نغطيوها ونخليوها داك العسيله وديك البصله تطلق الماء ديالها، وهداك العسل حتى هو غيدوب في هذيك البصله، وناخذوا المياه ديالها ونشربوها كيف ما درنا في الطريقه الاولى. ها هي كتكون خف من الاولى. بالنسبه للناس اللي خداو الوصفه الاولى وجاتهم ضراتهم المعده، انا نقول لكم علاش. يقدروا يشدوا البصله كل نهار ويحكوها، يقولوا لي لا داعي باش اننا نبقاو نديروها في قاروره نحطوها كل نهار غادي نحك البصل وغادي نديرو. لا، عرفتي علاش؟ البصله راه مجهده البنات، راه تقتلكم بالحرق في المعده. ما تكتروش من هاد الوصفه بزاف. راه كيف ما قلت لكم انا ما ننزلش شي فيديو اللي نقدر انني نتحاسب عليه. راه المهم انا كنحاول انني غنعطيكم افاده اللي تكون مضبوطه، ما يمكنش نحط اي حاجه ونقولها لكم. افاده شناهي؟ البصله الا كثرتوا منها بحال دابا انا حكيتها ديك الساعه سور بلاص، حكيتها درت عليها العسل وخديتها، حكيتها في الليل عاوتاني قبل ما نعس عاوتاني، راه مجهده، راه غضركم في المعده. كونوا اكيدين اكيدين اكيدين. وما كاينش اللي غادي يخلي لي تعليق وغيقول لي ديك الوصفه راه ضراتنا. تبعوا هادشي اللي قلت لكم انا بالضبط. بالنسبه للاطفال هادي كاس صغير دافئ، الماء دافئ ونحط فيه معلقه صغيره. بالنسبه للكبار كاس كبير ونحط فيه ملعقه كبيره. يلا كما قلت لكم 5 المعالق ديال البصله، العسل ديال البصل مع كاس صغير ديال العسل، ونحطها على جانب وتجينا ساهله الوصفه. ولا نهزو غير معلقه وحنا قادين الغرض وناعسي على خاطرنا ما يجيناش هذاك السعال الحاد اللي كيجي خصوصا بالليل. بالنسبه للناس اللي كانوا كيعانيو من الفيروس ديال الكوفيد 19، هذاك البنات حاولوا انكم وقت تعالجتوا ولا اي حد في العائله بارطاجيو مع هذه المعلومه. الا كان عندك الفيروس من قبل وتعالجتي، ضروري من هذه الوصفه مره تشربها. راه كتحيد الشوائب ولا شي حاجه اللي كتبقى في الرئتين. عارفين ان داك الفيروس كيضرب اول حاجه هما الرئتين. غنديروا داك كنوريكم بحال راه قلت لك يعني راه غادي نقي لكم الرئتين مزيان. راه هاد المكون البنات راه خطير. ردوا غير البال للسلبيات بالنسبه للناس اللي كيكونوا يعانيو من المعده والمصران، راه واعي عليهم الا داروها بواحد الكونتيتي اللي كثيره وبقيتو كتداوموا عليها بزاف. راه هاد العلاج اللي عطيتكم اسبوع حتى 15 يوم تهناو من شي حاجه سميتها السعال. الا بغيت هاد العلاج يكمل ليا شنو خاصني ندير؟ ضروري من واحد الحاجه، مشتقات الحليب بعد عليها. تجنبوا مشتقات الحليب ملي نكون انا كنداوي راسي من السعال ولا كنداوي العائله ديالي. نحاولوا نتجنبوا الحليب، اللبن، البان، فروماج، اي حاجه مشتقات الحليب، ياغورت، اي حاجه تجنبوها الا بغيتو هاد الوصفه تعطي ليفي ديالها. كنتمنى انني كثرت في هذا الفيديو، ولكن كنحاول انني ما نعطيش غير الوصفه ونخلي ما نقولش لكم انه شنو كدير الا كثرتوا منها. كنحاول ان كما قلت لكم ما نوصلش المعلومه غلط. شكرا على المتابعه، وكنقول لكم تلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ويكون مفيد جدا لينا كاملين. الى اللقاء.